السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة كل صباع بصنعة في مطبخ أم ندى. البنات، الشتا جات والحال برد، وإن شاء الله زيد تجي شتا أكثر من هكذا. رانا ندعو الله سبحانه وتعالى يمطر علينا ويرزقنا المطر ويرفق بحالنا وحال العجايز والشيوخة والوليدات الصغار إن شاء الله يا ربي. القائمة هذه طلبتوها مني بزاف بزاف، قائمة الوجبات. كاين يطلبوا مني المصورة، وكاين يطلب يعني وجبات مصورة، وكاين يطلبوا مني القائمة. هذه القائمة قائمة الوجبات الشتوية واقتصادية في نفس الوقت. وهذه القائمة هذه احنا في بلادنا ياكلها الغني وياكلها الفقير، ما كاش حاجة جديدة على الأشياء اللي نعرفوها. برك جبت لكم القائمة باش وحدة، كاين بزاف اللي ما يحبوش يقعدوا يضيعوا في الوقت ويخموا واش يطيبوا واش يديروا. هذه قائمة تعلقها في فريجيدار ولا تعلقها في les éléments de cuisine ولا تحطها غير قدامها، كل ما تتلف لها تضرب طلة وتشوف حاجة اللي تحبها ولا يحبوها وليداتها ويساعدها الحال وعندها الدوزان تاعها، يعني اغراض تاعها في البيت تطيبها. القائمة هذه درتها لكم تاع 30 يوم ولا قولوا 31، لكن 31 كملتو ببقايا الأكل، يعني كان ما كاش وحدة ما يقعد لهاش الأكل وتكمل مرة ولا مرتين في الشهر ببقايا الأكل. أنا درتها لكم غير مرة في الشهر، إذا درتوها نتوما مرتين في الشهر يا زين وبارك، حاجة مليحة، شوية اقتصاد. القائمة هذه واش فيها؟ عندك، بسم الله نبداو أول يوم هي شوربة، نديرو معاها مطلوع، نديرو معاها كارنطيطة. الحالة بارد، الشوربة تنتكل، المطلوع يمشي très bien مع الشوربة، والكارنطيطة يا البنات يحبوها كامل، ناكلوها في الشتاء ناكلوها في الصيف. وعلاش درت لكم هنايا زوج؟ parce que الكارنطيطة تنتكل وقت واحد، كاين ياكلوها وقتين، يعني زوج وقات، لكن عادة نطيبوها وقت واحد، ما قعدوش نفكروا دايما نخمو واش نزيدو نديرو. نطيبو شوربة وكارنطيطة والمطلوع ونديروها غدا وعشاء. من الاحسن يا البنات هاد الوجبات غدا وعشاء من الاحسن، الا كان طيبنا صباح حاجة والعشيه حاجة ما تفرش، راه يكون مصروف زيادة ووقفه زايدة ووقت ضايع. ونعاودوا وليداتنا دايما اللي كلاوها في الغدا ياكلوها في العشاء، هذا رزق ربي ونعمه ربي. اللي يطيبوا وجبتين الله يكون في عونهم. تاني يوم بطاطا كوشة ودرنا حساء الخضر. بطاطا كوشة تاني تنتكل وقت واحد، وحساء الخضر معاها باش ما تجيش ثقيلة، وندفو كريشتنا، راه البرد بدا يبرد الحال. ثالث يوم سباغيتي. سباغيتي ممكن نديروها غدا وعشاء، كاين اللي ما يحبوش ياكلوها غدا وعشاء. تفكر واش دير هنا في العشاء، ولا تفكر تاكل بقايا الاكل واش قعدوا لها شوية منا شوية منا. ولهاد السباغيتي ديرها في العشاء كي يكونوا كامل افراد العائلة ملمومين، ديرها في العشاء. عندنا رابع يوم محاجب مع العدس. محاجب تاني ناكلوهم وقت واحد، وصح هما شوية تقال والعدس شوية ثقيل، لكن كي نديروه شوية خفيف وسخون تاني نحسوه مع المحاجب ونتهناو، كنت تكون عندنا غدا وعشاء. خامس يوم درت ال gratin. ال gratin ديري اي، انا حطيت برك هنا شيفلور زائد بطاطا، لكن اذا تحبي حاجة واحدة اخرى ديري حاجة واحدة اخرى. للتذكير فقط درت لك شيفلور باش ما تتلفلكش ولا ما ياكلوش وليداتك شيفلور، ديري حاجة واحدة اخرى. هنا، سادس يوم طاجين الخضر، يعني جواز، اي حاجة خضرة يحبوها وليداتك طيبيها جواز. كاين يحب الكرومبيط، كاين يحب الماشطو، كاين يحب طاجين الزيتون، كاين يحب السفيريه، كاين يحب les croquettes de riz نديرو لهم مع مريقه بيضاء. المهم اي طاجين يحبوه وليداتك ديري لهم طاجين نتاع الجواز. سابع يوم درت طعام. هنا ماني درت بركة، تقدر تكون هذه جمعه، تقدر انتي حطيها بالجمعة وكملي la suite. هذا اذا الكسكس انتم ما تحبوا تاكلوها غير من الجمعة للجمعة، ديري هنايا الجمعة وطلعي تولي هذه الخميس، هذه الاربعاء، هذه ثلاثة، هذه اثنين، هذا الحد، وهذه تعاود تولي، عاودي ولي ولا اقل بها. مثلا تبداي بالجمعة، بداي بالجمعة، نحي هذا ديريه هو الاول بالجمعة وكملي la suite. ماشي كاين يحبوا ياكلوا طعام بالجمعة، كاين ما عندهم حاجة ياكلوا تليتلي، ياكلوا الروز، ياكلوا المقارون، اي حاجة سباغيتي ياكلوها، شوربة. Voilà، كسكس ديريه بمريقه حمراء ولا ديريه بالمرقه بيضاء ولا ديريه بالخضر ولا ديريه كيما حبيتي. هذا كسكس. ثامن يوم عملت لكم، اقترحت عليكم لوبيا مع des mini pizzas ولا بيتزا عادية ولا بيتزا carrée كيما حبيتو، تتماشى تاني مليح معاها. تقدر ديروا لوبيا مع المطلوع، انا puisque درت لكم هنا المطلوع، يعني ما حبيتش نخدمكم كل يوم تعجنوا. اللي تقدر تعجن ولما لا. اللوبيا تمشي مع المعجنات، مع العجائن هذوما ولا المملحات. تاسع يوم درت المقارون، تقدروا تاني المقارون تقعدكم شوية تاع لوبيا تتغداو بها، والمقارون تخلوها للعشاء ولا ديروا مقارون غدا وعشاء، كل واحد كيفاش متعود ولا معود افراد العائلة نتاعو في الاكل. عندك 10 يوم عاود زدت درت شوربة زائد مملحات، هنا درت لكم des soufflés، soufflés احشوها باه حبيتو. 11 اليوم 11 عملت تاني غراتان واقترحت باذنجان زائد بطاطا، هنا شوفلور زائد بطاطا، هنا باذنجان زائد بطاطا. تحبوا حاجة واحدة اخرى ديروا حاجة واحدة اخرى. يوم 12 اقترحت عليكم الارز، الارز ديروه كيما حبيتو، تحبوا بالمرقه، تحبوا بالخضر، تحبوه مفور، تحبوه في ال four، يعني طيبوا مرقه مع شوية تاع الخضرة جلبانه وزروديه ولا شوية تاع الدجاج ولا الجناحتين ولا الرقابي، طيبوهم في المرقه و désossez وهم تلوحوهم في الروز. درت لكم هاد الوصفة عده مرات، وتديروهم في بلاطو الروز والخضر والدجاج والمرقه، تغطوهم مليح، ديري لها مليح المرقه، ديري له مليح المرقه وتغطيه papier aluminium وتبعتيه لل four يروح يتجمر مليح ويشرب المرقه تاعو، يجي ما شاء الله. تحبوا ديروهم في الطنجره كيف كيف ولا ديروهم فور بالخضر. المهم ارز، وجبة تاع الارز غدا وعشاء. عندك 13 يوم 13 دولمه، عندك قرعه وبطاطا. 14 يوم عندك كباب البطاطا، تحبوا تبدلوا هنايا تليتلي ومن بعد يعني ديروا مرة خضرة مرة عجائن مرة حبوب مرة هكذا ونبدلوا. 15 يوم 15 اقترحت عليكم تليتلي. يوم 16 اقترحت عليكم عدس احمر مع quiche ديروها كيما حبيتو، كاين يدير الكيش بالدجاج، كاين ماشي الدجاج غير البصل والفرماج والبيض، تجي ما شاء الله. يوم 17 اقترحت عليكم قانطيطه مع حساء الخضر. هنا درتها لكم قانطيطه مع شوربة، هنا درتها لكم قانطيطه مع حساء الخضر. حساء الخضر نوعوا فيه باش ما يكرهوش وليداتكم، مرة ديروا حساء ابيض ومرة حساء احمر ومرة حساء الكابويه، يعني القرع العسلي ولا القرع الاحمر، مرة حساء تاع الشوفلور، مرة حساء تاع البطاطا بالبصل، تجي شابه le velouté تاع البصل والبطاطا، تجي ما شاء الله. يعني نوعوا، وكاين يعني حساء، ديروا قائمة تاع les soupes وكل مرة اقترحوا العائلة تاعكم نوع معين. عندك يوم 18 عندك بطاطا نديروها جواز، بطاطا بالسلق ولا بطاطا بالشيفلور، بطاطا بالفليو تاني تجي مليحة بالدرسه، نكسروا عليها البيض وديروها جواز. عندك يوم 19 نديرو سباغيتي. يوم 20 ندير لكم نقترح عليكم عدس مع فطائر محشيه. يوم 21 نقترح عليكم كراتان تاع بطاطا بالسلق. هذا كاقتراح، اللي تحب حاجة واحدة اخرى تاني دير حاجة واحدة اخرى. عندي يوم 26 اقترحت عليكم تشكشوكه زائد frites omelette، زائد يعني تشكشوكه مع frites omelette، تحبوا ديروها frites omelette، تحبوا ديروها بطاطا مقلية مشرمله، تجي تاني شابه بزاف. تحبوا ديروها بطاطا شلاضه كيما حبيتو. يوم 23 اقترحت عليكم رشته. يوم 24 اقترحت عليكم شوربة زائد la purée زائد كسره. La purée تنتكل وقت واحد، ما تقعدوش تخموا الوقت الثاني واش تعملوا فيه. كاينه الشوربة والكسرة فطير، تجي شابه بزاف، تجي مليحة، تجي هايلة شهية. عندك يوم 25 اقترحت عليكم بركوكس. يوم 26 اقترحت عليكم حساء الخضر مع المحاجب. يوم 27 اقترحت عليكم طاجين الخضر، ديروا اي طاجين تحبوه، jardinière، تبيخه، اللي عندكم طاجين تحبوه، طاجين خضر كراتان ولا خضر مفوره، ولا يعني طاجين الخضر، شوفوا ولادكم واش ياكلوا. 28 اقترحت عليكم ارز تاني ونبدلو، اذا درنا هنا يعني نقدروا الوصفة نديروها نفسها، نقدروا نبدلو، مرة نديرو رز ابيض ومرة نديرو رز احمر، مرة نديروه بالخضر ومرة نديروه بالمرق احمر. نبدلو ونوعو. نقدروا نديروه تاني كسلطه تنتكل، يعني ما تنتكل malgré الحال بارد، ما تنتكلش الشلاضه تاع الروز باردة بزاف، macédoine، la mayonnaise، الخضرة مفوره، تنتكل كوجبه تاني تجي مليحة. 29 عاد اقترحت عليكم عدس احمر زائد بوراك. بوراك تقدروا ديروا غير تاع العجين، اللي يقدر على الديول راهم 10,000 في la douzaine الطزينه، اللي ما يقدرش على الديول يدير غير تاع بالعجينه بوراك بالسلق والفرماج والبيض. كاين يحب يدير لها la chapelure، ماشي la chapelure، la sauce béchamel، voilà la sauce béchamel. كاين يديرها غير بالفرماج والبيض وتجي مليحة تاني. بوراك تاع السلق تحبي تخلطي له ال thon تاني يجي شباب، يجي مليح. 30 يوم اقترحت عليكم كسكس تاني، يعني راه زوج مرات الكسكس في القائمة، زوج مرات بركوكس، الشوربة راهي عده مرات، العدس راه بين الاحمر والابيض مرتين، بين الاحمر والبني، اللوبيا تاني. و31 يوم يا البنات اقترحت عليكم بقايا الاكل. شوفوا اي ماكله قعدت لكم وقدرتوا تخبوها خبوها. قعدت لك شوية تاع الشوربة ديريها في بلاره وخبيها، قعدت لك حساء الخضر ديريها في علبة ولا بلاره وخبيها، قعد لك عدس احمر كيف كيف ديريه في علبة وخبيها، قعدت لك اللوبيا ديريها في علبة وخبيها. اخر يوم يا البنات نروحوا نجبدوا بقايا الاكل، نزيدوا بغرير، نزيدوا بيتزا، نزيدوا اي حاجة زيادة نزيدوها مع هذاك الاكل. كاين بغرير اللي يشربوا به غير قهوة، وكاين يحبوا ياكلوه في كوجبات الغداء ولا العشاء. كل وحده حره في دارها تاكل اللي بغات، ياكلوا وليداتها اللي بغاو، راهم في دارهم في دار باباهم. هنا قلت لكم هذه بقايا الاكل. كانت هذه القائمة يا البنات اللي طلبتوها مني، انتم طلبتوا مني الوجبات المصورة، ما رانيش يعني نوع بزاف الاكل، راني عامله تحدي مع نفسي يعني من داك نطيب من داك ما نطيبش، ومن داك ناكل بقايا الاكل. انا بقايا الاكل ما نديرهاش مرة في الشهر، نديرها عده مرات، نديرها واحد زوج ولا ثلاث خطرات في الشهر اللي ندير بقايا الاكل. وش يفضل لي والطعام دائما يا البنات. هذه كفكرة، اللي يحب وليداتها ياكلوا طعام، كاين اللي ما يحبوش بزاف الطعام. النهار الاول كلوه بالمرقه بيضة حمراء كيما حبيتو، النهار الثاني ديروه لهم بالبن ولا بالرايب، وتكوني نقصتي عليك حتى الوقفة ولا التخمام. هادو هما يا البنات الجدول، ماشي الجدول، القائمة اللي جبتها لكم نهار تاع اليوم، قائمة الوجبات الشتوية الاقتصادية، ياكلها الغني والفقير هنا في الجزائر. هاد الوجبات ما كاش واحد ما ياكلهمش. الكارنطيطه كامل الناس يموتوا عليها، يحبوها، العدس، اللوبيا، الحمص، كلش هادو كامل، المقارون، سباغيتي، كامل الطعام كاع ناكلوه حنا الاغنياء والفقراء والمتوسطة وكلش. برك يعني الغني يزيد شوية، يزيد معاها سردين، يزيد معاها الحوت، يزيد معاها كبيده، كبده هي لو كان تاع الدجاج، كبده مشرمله راهي بشان. هيا البنات الكبده تاع الدجاج، شوية كبده تاع الدجاج نشرملوها، شوية تاع الحوت، شوية escalope، entrecôte، اللي يقدر على هادو ما ربي يزيد له من نعيمه. كانت هذه القائمة، وإن شاء الله يا ربي نكون أفدتكم ولو بالقليل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.